اليوم باش نعملو خبز الشوفان. باش ناخذ كيس شوفان عليه زوز كيسان ماء دافي، انت وحسب، ابدا بكاس ومن بعد كل مرة زيد بشوية خاطر انت ونوعية الشوفان، ومن بعد نحط باش نرحيه. هنا الشوفان خذا مني زوز كيسان، كاس شوفان عليه زوز كيسان ماء. باش نضيف له بقايا نتاع l'acajou، عملت حليب l'acajou انا، وهذيك اللي من بعد ما عصرته اللي بقى باش نضيفه. هذايا راهو facultatif، راهو تنجم تستغنوا عليه، غير انا قلت هيا خلينا نضيفه باش نزيد نغنيه بالفيتامينات. لازم نحلوه بالكدا. هنا باش نضيف شوية ملح ونحركه، وهذيك هو ماء وشوفان وملح. باش نحط قطرات نتاع زيت زيتونه، نخلطها كلها على القلاي. من بعد باش ناخذ louche، يعني louche بركة. ما تقلبوا الخبزة كما قلت لكم، كي تعمل هكا تتحرك معاك تولي وقتها تنجم تقلبها voilà، وتخلي كل مرة وانت تقلب لين كي تحسها ça y est بدات فما هواء داخل في وسط الخبزة، وقتها نقولوا راهي طابت. نزيد نوريها لكم. هنا خبزتنا يعني طابت، نجم تنعمل كيما تنجم تخليها تزيد اكثر. وقتاش تعرفها اللي طابت؟ كي تنزل تحسها منفوخه، نفخت لهنا اكثر، يعني فما هواء داخل، نجم تزيد. قد انا نحب على الحقيقة تبدا فيها شوية حموريه، الشوفان ما تعرفوه يقعد طري غزر، كي تعمل هكايا تحسها فما نفاخ، c'est bon، طابت. اما انا ماذا بيا هكا شوية croustillant تبدا من فوق. تو نعمل لكم c'est bon هكا تنجم تقص عليها. اذا ما شاء الله خبز محضر، هذا تنجموا نفطروا بيه، تعملوا بيه كسكروت ولا فطور صباح اللي ظهر لكم الحسيب.